السلام عليكم. خويا شحال خروف مني؟ عطاونا 80 مليون. يا سامر يهديك ربي. يا ربي خويا راه نعيط به 6 مرات هي 80 مليون. صاحبي العلف راه غالي ما تعييناش. خويا بغي نسقسيك، هاك توكل فيه البيسطاش؟ هذا غير العلف راه غير الحشيش. غير من خرج برا طيه يسرح ياكل باطل. ياك تعطيلو لي ساندويتش ومشي ياك اصاحبي. اخويا هذه السلاله نادره. خاط كريز هذا ولا كيفاه؟ 80 مليون. انت كيف تشري بجوج ملايين تبيعو 80 مليون؟ شابه. ثم يلاقي لكم غير هراوه غير زجر. الماكله راهي غاليه، العلف راه غالي، ما تعييناش. نتوما كيما راكم واقع تبروفيتو في المساكين والفقراء. السيد يخلص 3 ملايين يشري كبش ب 80 مليون. تمرير. ما الذي دهاك؟ ما خطبك؟ شما كيما ديالك تولي تسرق صح ولا لا؟ دوك باغيين واحد يولي يسرق ما يشري كبش. ما تخلينيش نجي نصرف كاك وندي لك كبش رغم عنك ديجا تشوف. السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم راح نهضروا على واحد السوجي شابه. مصطفى الشيتو وي خاتي توحشتكم. انا بالي صافي لوطو طولت ما درناش فيديوهات صح كاينه. خوتي اليوم موضوع شيق وحساس جدا، الكيباش واسعار الكيباش. يعني وصلنا لواحد المرحله كيما يقول لك للاسف ولاو الاسعار ينافسوا اسعار السيارات. شايف دوك العام الجاي انا كنت نقول لكم خاوتي نزيد في الاسعار. شما عندي نظره مستقبليه اللي ما كان شايفها حتى واحد، انا وبعض المخرجين. شايف جعفر قاسم الله يبارك لحقنا لذوك الاسعار اللي كنت نقولهم في لي فيديو تاع 27 مليون بنزين وقسموا كاع. العام الجاي تسيبوها اوفيسيال. مادام الكباش وصلوا لاسعار خياليه انتظروا الحبه الحلوه تولي تشريها 5 ملايين زي الراجل. المهم خاوتي ديروا تشوكا لي جيم كومونتو. الكابوس راه في يدي خاوتي، الرصاص راه بقاو لي كاين تخافوش. ادخل دير شو لي جيم باسكو راكم راقدين نشطوا شويه الحاله. بانا فننشط هاو كيفاه زيرو الواحد. نكماصاو في الموضوع تاع اليوم، اغلى الكيباش في العالم. البدايه خاوتي هذا تجي تذبح هو يقول لك خويا قادر روح يذبح روح عطيله الموس يدبر راسه. سلاله السردي، تخيل شوف الله يبارك الله يبارك. هذه السلاله اصلها من المغرب من المروك. الله اكبر عطاه بالدماغ الصراحه. شوف كي داير الله يبارك فيه واحد 160 170 كيلوغرام. هذه كاين واحد الناس يستعملوها لغرض المصارعه والعياذ بالله. هذا شيء لا يجوز شرعا، لان هذه تعتبر كاضحيه المصارعه بين الحيوانات. هذا الامر لا يجوز. خاوتي هذا سلاله السردي يبلغ سعرها حوالي 7000 دولار، اي ما يعادل 150 مليون بدرهم. خاوتي تختلف الاسعار يعني الله يبارك. بصح اخويا هذا طوموبيل مش كبش. في المرتبه الثالثه خاوتي كيباش سوفر. هذا الكبش هذه فصيله يقول لها الفصيله الذهبيه موجوده في ايرلندا. قال لك كاين واحد الكبش من هذه السلاله نفس السلاله قال لك تباع في المزاد العالمي بسعر 44000 دولار. كبش ب 44000 دولار من هذه السلاله. يعني كاين ناس مريضه عندها الدراهم ما تقدرش تبيع كبش كيما هذا ب 44000 دولار. 44000 دولار ندير بها بزاف صوالح. المزارع هذا كيشري هذا الكبش قال لهم هذه الفرصه تجي مره واحده في العمر. يعني السيد باين باللي سماسري بيعقلو، باين باللي راح يعاود للصعود. في المرتبه الثانيه خاوتي عندنا اللادوم من الاسم ما تعرفش كي داير. خاوتي هذه السلاله متواجده في السنغال. تخيل معي هذه السلاله السنغاليه السعر تاعها يدير حوالي 85000 دولار، حوالي واحد 2 ملاير بدراهمنا خاوتي. ما تخلعوش باك دي فوا كي تكونفرتي الدراهم ليه بدراهمنا تسيب الفرق الشاسع. شو الله يبارك تقول بقره على شكل كبش. هاي هذيك قريب قد السيد. هما يخلصوا قال لك تاع الجورنيه تاع المواطن العادي 2 دولار في النهار، والكبش هذا يدير 85000 دولار. الزوالي ما يعيش. وكان نروحوا للمرتبه الاولى. تخيل معي عزيزي المواطن هذه السلاله هي اغلى سلاله في العالم، عيطوا لها دابل دايموند، سلاله تكسل. هذا قال لك اغلى كيباش في العالم. نروح نضرب راسي بالكلو ولا الظهر. صغل باع هذا ويدير. شو ما جاي بقرة ما جاي حلوف حاشاكم ما جاي كبش كبيش جاي شغل لطيفة. شايف واو هذا شوية قاصح اللي راه في بيناتهم. خاوتي لك ان تتخيل
كم سعر هذا الخروف؟ هذه سلالة تكسل 489 ألف دولار أي ما يعادل 10 ملاير بدرهم أخوتي. هذا كبيش ب10 ملاير هذه ايلون ماسك يجي قوي خويا بليز 10 ملاير. قال لك هذا علاه باسكو شغل جاي الحم تاعو فيش دوهم بزاف وما من الصوف تاعو قال لك ناعمه بزاف شغل يخدموا بها الفيستا تاع الملوك يخدموا بها المطارح تاعهم شايف ملكة بريطانيا اليزابيث شايف وتا الشابينه شغل مشتاق الناس فاهم هما ما عندهمش واحد زوالي كاع باسكو هذا كون يجيبوه يبيعوا لنا بداك البري يديروه في المتحف. خاوتي انا حقرته هذاك ما نكذبش عليكم انا هذا 3 ملايين ونص كي نزيد له كاع اش يدير كي نزيد له كاع شاكين نعطيلو الجبني ما ديروش عليهم هذو هم يزيدوا ليه اكثر منا. المهم خاوتي وصلنا لنهايه تاع الحلقه ان شاء الله تكون عجبتكم. اعطونا رايكم في التعليقات. والسؤال تاع الحلقه كم سعر الخروف في منطقتك في ولايتك في بلدك؟ هذه هي خاوتي نتلاقاو في الحلقه الجايه. تهلاو في رواحكم ديروا لنا اللي جا رانا قريب 600 مليون فاهم الف ابوني. المهم تهلاو في رواحكم خاوتي بيس عيدكم مبارك جيم.